شكلت المعارضة الكويتية تحالفا جديدا وطالبت الحكومة بإصلاحات جذرية تضمن نظاما ديمقراطيا تشارك فيه كل الأحزاب. وأطلق على هذا التحالف اسم ائتلاف المعارضة، والذي سيجمع تحت مظلته العديد من الأحزاب السياسية بينهم الإسلاميون والليبراليون وجماعات المجتمع المدني. ودعا بيان الائتلاف إلى الالتزام بأولوية الإصلاح السياسي بوصفه المخرج الحقيقي من الأزمة السياسية التي تعيشها البلاد، وذلك عبر الانتقال إلى النظام البرلماني الكامل الذي يستند إلى إشهار الأحزاب والتعددية السياسية والقوائم النسبية والتداول الديمقراطي للسلطة. ائتلاف المعارضة وهو اسم سيجمع تحت مظلته العديد من الأحزاب السياسية، إسلاميون وليبراليون وقوميون وتجار واتحادات طلبة ومعارضون شباب وجماعات المجتمع المدني، وذلك حسب بيان صادر عن الائتلاف. ويدعو الائتلاف إلى الالتزام بأولوية الإصلاح السياسي بوصفه المخرج الحقيقي من الأزمة السياسية التي تعيشها البلاد، وذلك عبر الانتقال إلى النظام البرلماني الكامل بالاستناد إلى إشهار الأحزاب والتعددية السياسية والقوائم النسبية والتداول الديمقراطي للسلطة، بحيث تكون الحكومة نتاج انتخابات حرة ونزيهة ومعبرة عن الإرادة الشعبية، إلى جانب ضمان استقلالية القضاء مع العمل على تحقيق إصلاحات دستورية أساسية. وفي شأن العمل السياسي وحرية التعبير، دعا الائتلاف الجديد إلى إطلاق الحريات العامة ورفض التضييق عليها، والتصدي لنهج الانفراد بالسلطة ومنع الانقلاب التدريجي على المكتسبات الدستورية، ورفض أسلوب التعامل الأمني والملاحقات السياسية لعناصر المعارضة، إلى جانب رفض كل ما يترتب على ذلك من آثار قانونية وإجرائية تقع في هذا السياق، ومحاسبة المسؤولين عن التعسف الأمني. وفيما يتعلق بالانتخابات، طالب الائتلاف بإلغاء مرسوم قانون الصوت الواحد وحل البرلمان الحالي والعودة إلى إرادة الأمة بإجراء انتخابات نيابية. وكانت الكويت شهدت موجة من الاحتجاجات المعارضة في الأسابيع الماضية ضد تغيير قوانين الاقتراع التي ترى المعارضة أنها تصب في مصلحة النظام القائم. معنا من الكويت خالد شخير المطيري، عضو ائتلاف المعارضة الكويتية وعضو كتلة العمل الشعبي المعارضة. سيد خالد، يعني الائتلاف الجديد أعلن أهدافه بكل صراحة ووضوح، ولكن ما هي خريطة الطريق لتحقيق هذه الأهداف؟ نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية أشكركم على هذه التغطية لما يدور في الكويت الحراك شعبي. مثل ما تفضل الأخوان في التقرير أن الأهداف معلنة وواضحة. هناك مجموعة من التغييرات في وهذا الأمر لأول مرة يحصل في الكويت أن يكون هناك ائتلاف معارضة يضم عدة أطراف من ضمنها الكتل والتيارات السياسية والقيادات النقابية والعمالية. سيد خالد، سأعود إلى هذه النقطة، ولكن كان سؤالي لك بوضوح: كيف ستحققون ما أعلنتموه من أهداف؟ احنا اليوم يعني هذا الائتلاف تشكل امس. يفترض ان يوم الثلاثاء القادم يكون هناك اجتماع للمكتب السياسي ليعلن هذا المكتب السياسي عن خارطه طريق المعارضه في الايام القادمه. طيب، هل ستحققون او هل ستحاولون تحقيق ذلك بالطرق السلميه عبر المزيد من المسيرات التظاهرات ام كيف؟ ام ستصعدون العمل؟ لا احنا اليوم يعني اعلنت المعارضه في بدايه صدور المرسوم ان احنا اليوم ما نقوم به وفق الاطر الدستوريه والقانونيه، بمعنى ان مظاهراتنا وتجمعاتنا سلميه. احنا اليوم ارتأينا اشراك الجميع من فعاليات المجتمع حتى ياخذ الحراك بشكل نوعي. يعني احنا الفتره السابقه كان الحراك في الكويت حراك ميداني، اليوم اعتقد ان الحراك سوف ياخذ شكل نوعي متعدد الاشكال. يعني اليوم احنا الان صار لنا تقريبا قرابه الشهر هناك اعتصام يومي امام قصر العدل يتواجد كل ابناء او معظم مثلا السوريين ليليا، اعتصام من بعد الساعه 11 الى الساعه 12 منتصف الليل. طيب، هناك اشكال اخرى نعم، ما هي هذه الاشكال؟ يعني احنا اليوم نتكلم عن، انا لست مخول الان في المكتب السياسي، لكن اعتقد ان اليوم يجب ان ياخذ هذا العمل او المعارضه او الحراك ياخذ منحنى نوعي. احنا في السابق كنا نتحدث عن مسيرات، الان اعتقد نتحدث عن امور اخرى. امر مهم جدا قضيه ان الان لجأت المعارضه الكويتيه للتدوين لعدم ثقتها الان ان
ان القضاء ما قاعد يكون بنفس المسافه من الجميع. لذلك لجأت المعارضه لفرض باب تدويل القضيه. امر اخر سيد خالد، يعني عندما تتحدثون عن تدويل القضية، هل سيسمح إقليميا ودوليا بأن يشوب أي شائبة للوضع في العراق؟ ماني فاهم شلون علاقته. سيد خالد، هل تسمعني؟ لا، مرة ثانية السؤال. أكرر عليك السؤال، دوليا وإقليميا يعني خليجيا بكل صراحة، هل يمكن أن يسمح بما يعني يمنع الاستقرار من الكويت؟ لا الكويت ما راح تستقر، يعني هذه نقطة مهمة جدا. احنا نعلم أن هناك دول يعني دول صديقة ودول جارة ودول عظمى تريد الكويت استقرار، لكن أنا أقول لك إياها من خلال قناتي أن الكويت لن تستقر إلا بعد أن تعود السلطة وتحتكم الى الاراده الشعبيه. احنا اليوم قاعد نقول صحيح يعني قضيه تشبيه ما يحدث في الدول الاخرى غير صحيح، لكن في النهايه نحن نؤمن ان بادواتنا وخطوطنا السلميه سوف نحقق ارادتنا، لكن الكويت لن تستقر اذا استمر هذا العناد. احنا اليوم نتكلم عن اشكال نوعيه اخرى. دعني أعود معك سيد خالد إلى آلية العمل داخل هذا الائتلاف. ما هو دور الشباب؟ هل هم مجرد يعني كما يقال ديكور لهذا التجمع المعارض؟ لا بالعكس، احنا اليوم أحد الأسباب تشكيل هذا الائتلاف هو إيجاد دور مهم جدا. اليوم الشباب هم عصب الحراك الشعبي اللي قاعد يصير بالكويت، لذلك كان هناك النصيب الاكبر للمقاعد داخل هذا الائتلاف للشباب. ولكن ماذا عن المكتب السياسي الذي يتخذ على صعيده القرار؟ انا قاعد اقول ان الشباب لهم 4 مقاعد داخل المكتب السياسي، يعني اليوم التيارات السياسيه مجتمعه لها 4 مقاعد، الشباب فقط لهم 4 مقاعد، لان احنا نؤمن ان الحراك الشعبي هذا يقوده الشباب. لذلك احنا جعلنا دور مهم جدا للشباب لانهم عصب الحراك اللي قاعد يصير به. توسيع الطيف من داخل هذا الائتلاف، هل هو محاولة من المعارضين الإسلاميين لدرء تهمة يعني الارتباط بالخارج وأنهم يستمدون القوة اليوم من التيارات الإسلامية السياسية التي نجحت في عديد من دول ما يسمى الربيع العربي؟ لا، هو يعني تحديدا مثل اللي قاعد يروجون له بعض الاعلام الفاسد عندنا بالكويت ان هناك ارتباط لجماعه الاخوان المسلمين، هذا كلام مو صحيح. جماعه الاخوان المسلمين في الكويت هي جزء من هذا الحراك وليست هي الحراك. احنا اليوم كلنا لا نقبل ان يدار من الخارج ولا نقبل ان يكون هناك ارتباط لاي مجموعه في الحراك في الخارج، لكن هذه قاعد يحاولون ينسبونها للمعارضه ويحطون هذه، والشعب الكويتي فاهم وواعي ان ما يحدث اليوم هو حراك شعبي لا علاقه لجماعه الاخوان المسلمين. شكرا لك خالد شخير المطيري، عضو ائتلاف المعارضة الكويتية وعضو كتلة العمل الشعبي المعارضة.